اقول لك سلام. اليوم ايش طابخ لنا عشاء؟ زربه زربه. هذا عشان الجميل ما شاء الله. اقول لك سلام، اليوم شو تسوي لنا عشاء؟ لك سلام. اليوم شنو الاعشاء؟ نعل ابوكم، نعل شهركم، حتى عيب ابوكم. اقول لك سلام. اليوم ايش طابخ لنا عشاء؟ لك سلام. اليوم شنو العشاء يا اخوي؟ اقول لك سلام. اوه، هم طلعت لي. اليوم شو تسوي لنا عشاء؟ اقول لك سلام. بدنا نقسمن على المقاطع، والله كل مقطع اخلي بيه نهايه.